السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة سمحوا لي بزاف بزاف على الغيبة هذه، وليت كنغبر. ما تقلقوش مني، راه ماشي لخاطري، ما تقلقوش مني. تاني حاجة، عارفه باللي عندكم بزاف بزاف ديال التساؤلات. السؤال الاول اللي كيجي بزاف: خديجة واش مشيتي مع هشام لفرنسا؟ انا معاه، وحنا حاليا كاينين في مستشفى خاص بامراض السرطان الدم بدولة فرنسا، اسمحوا لي، بفرنسا. هشام تحت الرعاية الملكية وأنا كذلك تحت الرعاية الملكية، يعني اطمئنوا من جهتنا، ما نقصنا حتى شي حاجة الحمد لله. الحاجة الوحيدة اللي محتاجين ليها بزاف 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 هي الدعاء. هشام في أمس الحاجة للدعاء ديالكم. وصلنا لهاد البلاد بخير وعلى خير، وصلنا الحمد لله مزيان، بحكم انه هشام مشى في طائره خاصة معاه الدكتور مقابلو، وقدر الله ما شاء فعل. وصلنا تقريبا بشي 6 السوايع ولا ما كاملاش وهو يدخل في غيبوبة، ولكن هشام حاليا اللهم لك الحمد فاق منها بقدرة الله عز وجل، وبالإيمان القوي اللي عنده في الله وبحسن الظن فاق منها. كيدوي معايا بالحركات، كنقول ليه واش تسمعني، تيشد ليا في يديا. اللهم لك الحمد. جيت دابا في هذا الفيديو باش نقول لكم دعوا لينا مع هشام، دعوا لينا مع هشام، دعوا لينا مع هشام، والله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. كنبغيوك بزاف بزاف، الاب ديالنا، شكرا بزاف. جنود الخفاء، الناس اللي دايرين بجلالة الملك محمد السادس، الله يرحم لكم الوالدين وتبارك الله عليكم، واجركم عند الله محسوب، والله ينصر سيدنا، والله ينصر سيدنا، والله ينصر سيدنا. الناس الحباب الصحاب، دعواتكم وقفتكم معنا، ال partage ديالكم، من بعد الله سبحانه وتعالى وجلالة الملك محمد السادس ما كناش غادي نكونوا هنايا بلا بكم نتوما. السلام عليكم الخوت، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وسمحوا لي حيت غبرت عليكم، ولكن الحمد لله غبرت واحد الغبرة زوينة بزاف بزاف، وانا جايبه لكم اخبار زوينة. المهم بزاف ديال الحوايج بغيت نعاودهم لكم. اول حاجة ليلى، اهلا اهلا اهلا، اش اخبارك؟ لاباس؟ المانع خير، المانع خير، اللهم لك الحمد يا ربي، اللهم لك الحمد. الحمد لله. ليلى كانت بايته معنا في الدار. دابا حنا دابا عرفتوا شحال الساعة؟ دابا راه 5 الصباح، 25 دقيقة ديال الصباح دقائق. احنا غاديين دابا في طريقنا عند هشام باش ناخذ هشام. وفين غيمشي يا خديجة؟ غادي يمشي للمطر باذن الله، وغادي نشدوا الطريق لفرنسا، وهذا الشيء كله من بعد الله سبحانه وتعالى بفضل ملكنا الله ينصرو. وكما كنقول لكم الاب ديالنا مستحيل يتخلى على وليداتو. الله يشافي هشام ويتمم الشفاء ديالو على خير، والعقوبة لجميع مرضى المسلمين يا ربي الحبيب، يا ربي تشافيه ويتمم الشفاء لجميع مرضى المسلمين. شوفوا معجزه، غنعيشوا معجزه مع هشام. ركزوا مزيان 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 على هذا. يا ربي تمم الشفاء يا ربي. شوفوا عندنا العرس اليوم، عندنا واحد الفرحة ربي بوحدو اللي كيعلم بها، فرحه خديجة ربي بوحدو اللي كيعلم بها. شوفوا شوفوا شوفوا، وغتحسوا بها وغتوصل لكم حتى نتوما غتفرحوا. فرحتنا وحده اليوم، فرحتنا وحده الحمد لله. غاديين الله يا ربي، الحمد لله وشكرا لله، الحمد لله على كل حال. المهم انا نخليكم معايا، نقدر نشارك معكم بعض اللقطات، ما عرفاش امتى غادي نحط هاد la vidéo، ولكن كما حضرتوا معنا الخيب وبكيتوا معنا وحزنتوا معنا ووقفتوا معنا، كما غادي تحضروا معنا للزوين. انا عندي احساس باللي كيتسناونا بزاف ديال الحوايج زوينين. الله ينصر سيدنا، شكرا بزاف للاب ديالنا اللي ما تخلاش على وليداتو، شكرا. ان شاء الله غادي نرجعوا انا وهشام، ان شاء الله غادي نرجعوا انا وهشام. شكرا بزاف بزاف، شكرا لكم بزاف بزاف. جلالة الملك محمد السادس كنموتوا عليك بزاف، الله ينصر سيدنا، ان شاء الله غادي نرجعوا. يلا ان شاء الله، ان شاء الله غادي انا والله ما نبكي، غادي نرجعوا. يلا الله يعاونك، عطيني واحد راسي ما نبكيش. صافي سيري، الله يسهل، الله يسهل عليكم، الله يشافيه يا رب، يشافيه يا ربي، تشافيه يا ربي، تشافيه وتعافيه يا ربي، يا ربي ترجعهم على خير لوالديهم ولعائلتهم يا ربي، يا ربي يا ربي يا ربي. الله ينصر سيدنا. الله ينصر سيدنا. الله ينصر الله سيدنا. ينصر سيدنا. الله ينصر. شكرا بزاف للاب ديالنا اللي ما تخلاش على وليداتو. شكرا. وان شاء الله غادي نرجعوا انا وهشام، ان شاء الله غادي نرجعوا انا وهشام. يلا الله. شوفوا ان شاء الله غادي نرجعوا انا وهشام، انا وهشام غادي نرجعوا. الا ما رجعنا يا هشام ما غاديش نرجعوا. يلا الله يعاون. الله يشافيك يا ربي، الله يشافيك. يلا بالسلامة. هشام. هشام سمعنا.